اليوم انا بالنجف الاشرف يم دكتور البروفيسور حيدر كاظم حسون. طبعا جينا انا وخالي، جبنا ابن خالي الدكتور راجع عنا شوي، عنده يعني صحته مو تمام. ولفت نظري طبعا انا المنطقة اللي بيها يسموه حي ابو خالد، حي ابو خالد، شارع المثنى، واهل النجف يندلوه، واعتقد يعني البعض من المحافظات ايضا يندله، مو الكل. انا سابقا ما كنت اندله، بس بحكم جيتي لهنا انا ويا خالي دليت المنطقة. هاي سيارتي الانترا 16. لفت نظري حقيقة مقابل البناية مالت الدكتور في حي أبو خالد شارع المثنى، هذا المتنزه. هذا المتنزه للأسف الشديد مثل ما تشوفونه مهمل جدا. رسالة إلى محافظ النجف الأستاذ الوائلي، ورسالة إلى مدير بلديات النجف، مدير بلدية النجف المركز، وإلى مدير زراعة النجف. خل أعبر يا الله حتى أدخل. طبعا المتنزه مثل ما تشوفون يعني بيه أشجار، لكن شوفوا الأرضية، شوفوا الطابوق، للأسف الشديد مهمل جدا ولا واحد يمر عليه. هاي الألعاب، باقي الألعاب شوف شلون باقية، شوف على الأرض. هاي الصحيات هنا مهملة متروكة. زين راح أطب أراويكم، راح أدخل لها أراويكم الصحيات شلون مهملة، وبعدين أرجع للألعاب. هاي الصحيات مثل ما تشوفون مهملة للأسف الشديد، لا ماء لا نظافة، متروكة متروكة. وهاي الألعاب مو كل يعني الألعاب، يعني هاي بعض الألعاب، طبعا هي ما باقي ألعاب بيه متنزه. هاي شوفوا شلون على الأرض، شوفوا هاي اللعبة، لاحظوا، شوف الأشجار الحلوة، بس شوف الأرضية متروكة. يعني هسه هاي الأرضية لو مجرد الاعتناء بيها زراعة السيلة هم تتغير. هاي الأوساخ الموجودة مال الأشجار تنشال، حتى لو اللعبة تنشال مو إلا تتصلح. هسه مو إلا ألعاب، يعني خضار أحسن ما هذا التراب ده تشوفوه بعينكم، هذا بس تمطر الدنيا تصير طين. هذا الخضار الحلو، زين اهتمام بسيط حتى ما يكلف، مجرد سيلة سيلة. هاي شوف هاي اللعبة شلون، شوف السياج مالتها، شوف شلون على الأرض، وهاي اللعبة على الأرض ساقطة، شوفوا من فوق لجوا. زين هذا الحانوت أو متجر أو سوبر ماركت. الله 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 الله، شوف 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 شلون متروك مهمل. ارجع اقول السيد محافظ النجف، هاي النجف هاي مدينة علي بن ابي طالب عليه السلام، ليش هيك ماكو اهتمام؟ ليش ماكو اهتمام؟ ليش؟ ليش؟ متنفس هاي للعوائل القريبة، هاي بيوت هنا قريبة، بيوت قريبة، بيوت حلوة وراقية، يعني ما تقدرون تكملوها. ها شوف السيارات شلون واقعة على القاع، هاي على الأرض. زين هاي شوف هنا تشينكو على الأرض مع الأسف. شوف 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 شوف، ايضا هاي الالعاب، بعض الالعاب، ايضا ذاك حانوت مثل ما تشوفوا، راح اقرب لكم الصورة. هذا حانوت ايضا مهمل، وراح ارجع لكم المن هاي الالعاب. شوف هاي الالعاب، العاب الاطفال الحلوة، شوف شلون صاير، شوف حالها، شوف حالها شلون صاير، شوف حالها شلون صاير، شوف حالها. هذه الالعاب ايضا شلون متروكة ومهمله. شوف، يعني انا اريد اعرف بس شغله واحده، يعني المحافظة ما عندها ميزانية معقولة من الدوله؟ طيب هو العراق فقير؟ والله انا كنت بسوريا، بقيت سنة بال 99، سنة 1999. صدقوني كل راس شارع، يعني بين مسافة ومسافه اكو حديقة العوائل تروح بيها تتعشى. سوريا الدولة الفقيرة. زين ليش هيك؟ هاك شوف، كله على الارض، كله مشمور على الارض. هاك باوع، شوف شوف بعينك، شوف شوف. السيد مدير بلدية النجف، بلديات النجف او بلدية النجف المركز اقصد، لان هي هاي الحديقة ضمن المركز، لانه هسه انا خلفي نصب ثورة العشرين. وهاك هذه الالعاب، شوف واقفة متروكة، الله يعلم ايش قد صار هيك كم سنة. شوف هاك، شوف هذا محترق الظاهر. وهاي البوابة الرئيسية، شوف البوابة ايش باقي بيها، بس الشرشوبة. شوف شلون محترق. رسالة إلى كل شريف يشاهد هذا المقطع، مقطع الفيديو، إلى كل إنسان شريف وعنده غيرة على بلده، أن يوصل يشارك هذا المقطع لعله يصل إلى رئيس الوزراء، إلى رئيس الجمهورية، إلى مجلس النواب، إلى كل من هو مسؤول في هذا البلد، حتى يشوف بعينه. مع الأسف إحنا حالنا وين. هسه البعض يجوز يقول إحنا بيا حال، إحنا هسه. أقول له لا، كلكم مسؤول، أو كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. هاي شوف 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 بعينك. هاي ما أعرف مكان مال مولده الظاهر، مكان مولده. شوف كان مولده بس البطالة، مولده ما هي، أو هاي المولده هاي عاطلة أصلا انتهى. هذا ما أعرف هناك مسبح الظاهر، مسبح ومتروك. أنا طبعا ما راح أروح للأخير، أخذ يعني بعض اللقطات لأن المقطع ما يريد يطول أكثر، المقطع ما يريد يطول أكثر. يعني هسه تقريبا 9 دقائق صار. هذا شوفوا هنا مسبح الظاهر، شوف هذا مسبح، شوف راح اقرب لكم الصورة، مسبح لا مي ولا اي شيء، كل شيء ما بيه. ذاك الولد اليافع حوالي عمره 12 سنة يلعب هنا. شوف أعيد للمرة الثانية وأقول على كل مواطن عراقي شريف يشوف هذا المقطع أن يحاول يشارك المقطع حتى أو لعله يصل حتى يرى المسؤول بعينه. إذا عجبكم المقطع فضلا وليس أمرا، لايك واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد، وكتبوا لي تعليقاتكم الحلوة، خل أشوف شنو اللي يعجبكم من الفيديوهات. تحياتي.